بل واحد والله يقول عبد الله قاعد يسوي هيك، خلي هسه نقطعهم قطيعه. ما راح الحق عليه على ما تكمل الطبخه وعلى ما يقررون. هسه يمكن قاعد يصورون الربع، يجوز بعد شوي ينزلون هالحكي هذا على شو يسمونه هذا. والله ما يريد يقاتل، مو ما اريد اقاتل، انا اول واحد قاتل، وقاتل مو بال 2014، من 2003 احنا ضد القاعده والارهاب يوم ما كان اكو حد ضدهم. لكن من اعرف عندي مئات الوف البشر، حريم واطفال وزلم، وادري هذول باكر يجون ينتقمون منهم مثل هذول اللي صار عليهم اماكن اخرى بسوريا وغير، وانقطعوا. ليه؟ ان شاء الله موازي. اكو دوله وخلينا نهدي وربعنا يقدرون ها يطلعون من بعاد ويودون ويدخلون ربيعه، وصار هذا اللي صار ولا مو صار؟ هذا اللي صار. كثير من ربوعنا من الموصل، ها، وجو ودخلوا على سوريا ودخلوا. هذا كنا نريد لكم مكان امن، مكان، هذا اللي انا ردته، مكان امن. وهذا اللي يفكر بعائلته. انا افكر، اقول لكم انا افكر اسره اعنيه هذه، لان انا اعرف الحرمه اللي هناك، هي اختي وهي بنتي وهي امي. ما ممكن. والزلمه اللي هناك ايضا اخوي وعمي وولدي. ما تحرير ورا سنتين ما ادري ايش كثر تنقطع الناس هاي قطيعه، ما يبقى منها. فاحيانا نسوي اشياء يمكن.